السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا بكم بقناة فرح إنيفير. في هذا الفيديو سوف نتكلم دائما عن الوضع الوبائي ببلجيكا. اليوم هي الجمعة 5 مارس 2021. لا زال أرقام بلجيكا الوبائية في ارتفاع مستمر، وهذا ما أكده معهد سيونسانو للصحة العامة في تقريره الصادر صباح الجمعة. في الفترة الممتدة ما بين 26 فبراير و4 مارس سجلت بلجيكا ما معدله 156 حالة دخول إلى المستشفى يوميا، بزيادة قدرها 23% عن فترة الحساب السابقة. وحتى صباح يوم الجمعة لا يزال ما مجموعه 1906 شخص في المستشفى بسبب كوفيد-19، بما في ذلك 426 مريض يتم علاجهم في العناية المركزة. بين 23 فبراير وفاتح مارس تم اكتشاف 2358.7 إصابة جديدة في المتوسط يوميا، أي بزيادة قدرها 2% مقارنة بالأسبوع السابق. ومنذ بداية الوباء في بلجيكا تم تشخيص 780,251 حالة إصابة بفيروس كورونا. وفي الفترة ما بين 23 فبراير وفاتح مارس تم إجراء ما يقرب من 41,300 اختبار في المتوسط كل يوم، أي بزيادة قدرها 9%. وبلغ معدل الإيجابية أو نسبة الاختبارات الإيجابية بالنسبة لجميع الفحوصات التي تم إجراؤها 6.5%. خلال نفس الفترة توفي 26 شخص في المتوسط يوميا بسبب الفيروس، ليصل عدد الوفيات الإجمالي إلى 22,196 حالة وفاة منذ بداية الوباء في بلجيكا. خلال المؤتمر الصحفي الذي عقده مجلس الأزمات هنا ببلجيكا، وفي إجابته على السؤال الذي طرحه الجميع في الأيام القليلة الماضية، قال إيفا لاتم خلال المؤتمر الصحفي لمركز الأزمات اليوم الجمعة: لقد تجنبنا الموجة الثالثة في الوقت الحالي. وأضاف أنه إذا أصر على أن الفيروس لا يزال ينتشر، بيد أن الزيادة في الحالات قد توقفت، وربما نشهد انخفاضا في أرقام الإصابات في وقت مبكر غدا. لذلك من المطمئن أنه على بعد ساعات قليلة من اجتماع اللجنة الاستشارية، حيث من المتوقع الموافقة على تخفيف الإجراءات. يقول فاليتم: الوضع هنا أفضل منه في البلدان من حولنا، وهذا يدل على أن الإجراءات الحالية الأقل صرامة تجعل من الممكن تهدئة الوضع وعدم تفشي الوباء. وقال أيضا: من الواضح أننا سئمنا جميعا، لكن الوقت الحالي ليس وقت الاستسلام. وقال المفوض الأوروبي للعدالة أننا ننظم العملية في إطار حرية التنقل لتسهيل السفر، كما سيتم الاحتفاظ بالبيانات في حالات مختلفة كما هو الحال اليوم. وستتضمن هذه الشهادة البيانات التالية: حقيقة المرض أو التطعيم أو الخضوع لاختبارات تفاعل البوليميراز المتسلسل، يعني PCR، ولن يكون هناك تمييز. ويضيف رايندرز أن اللقاح ليس إجباريا، فجميع الراغبين في التطعيم لم يتم تطعيمهم بعد، ولا نريد ربط الأمور ببعضها البعض. لمن هذه الشهادة؟ كانت إجابته أنه سيكون النظام هو نفسه بالنسبة للدول الأعضاء البالغ عددها 27 دولة، وسيعمل الاتحاد الأوروبي مع دول ثالثة لجعلها تعترف بالنظام الأوروبي. وقال في الأخير أن مع هذه الشهادة نريد بشكل خاص تسهيل تنظيم الرحلات في ظروف جيدة. فقد تصلك دعاوى كاذبة للاحتيال عليك، خصوصا عبر الإيميل البريد الإلكتروني، أو عبر SMS رسالة عبر الهاتف. وقد حذر مركز الأزمات الأشخاص إذا تلقوا هذه الدعوات يجب أن يتأكدوا من أنها حقيقية، لأن الدعوات التي تبعث بها الدولة من أجل التطعيم تكون
عبر البريد، يعني برسالة يعني خطية عبر البريد، وتكون أيضا عبر الإيميل والهاتف. يعني يجب أن تتلقى الدعوة عن طريق ثلاث يعني طرق. إذا تلقيت فقط دعوة عن طريق الإيميل أو رسالة عبر الهاتف فهذه يعني يقولون رسائل يعني كاذبة، خصوصا إذا لم يكن على هذه الرسائل اسمك الحقيقي، أو إذا كانت الدعوة تطلب منك المجيء إلى أحد مراكز الشركات التي أنتجت هذه التطعيمات، لأن الدولة لا تطلب منك المجيء إلى هذه الشركات التي يعني أنتجت هذه التطعيمات، ولكن إلى مراكز خاصة للتطعيم. فإذا أتتك رسالة تطلب منك المجيء إلى مركز خاص بشركة فايزر بيونتك أو شركة موديرنا أو شركة أسترازينيكا فهذه دعوة كاذبة، خصوصا إذا لم يكن هناك رسالة عبر البريد قد تلقيتها من أجل التسجيل للمجيء إلى مراكز التطعيم هنا ببلجيكا. فهي فقط احتيال، إما للطلب منك أموال من أجل التطعيم، وهذا احتيال يعني من أجل أخذ أموالك، وإما من أجل الدخول إلى معلوماتك الشخصية واستعمالها في أمور أخرى. لذلك يجب على الأشخاص دائما أن يتأكدوا إذا كانت هذه الدعوة يعني الدعوات من أجل التطعيم حقيقية أم لا، خصوصا إذا لم تكن تحمل اسمك الشخصي. وكما قلت إذا لم تأتك عبر البريد يعني البريد العادي فهذه دعوة لا يجب الاستجابة لها. هذا ما أكدت السلطات هنا ببلجيكا، لأن العديد قد تلقوا يعني دعوات من أجل التطعيم وكانت دعوة كاذبة فقط من أجل أخذ أموالهم أو الدخول إلى يعني ملفاتهم الشخصية ومعرفة يعني معلومات خاصة عنهم. Bonjour à toutes et tous. Dans les semaines à venir, des centaines de milliers de citoyens recevront des invitations pour les se faire vacciner. Malheureusement, et cela se constate lors de n'importe quel grand fait d'actualité, des personnes malveillantes vont essayer d'en profiter pour tenter d'escroquer certains d'entre nous avec de fausses invitations. Soit pour leur soutirer de l'argent, et on rappelle que la vaccination est gratuite, soit pour leur extorquer des données personnelles, comme leurs coordonnées bancaires par exemple ou leur mot de passe. Les autorités ont déjà reçu quelques signalements d'invitations frauduleuses, donc soyons attentifs lorsque nous recevrons une invitation. Le Centre belge à la cybersécurité, le CCB, a rassemblé sur le site safeonweb.be une liste de conseils utiles pour reconnaître une éventuelle fausse invitation. Premier point, l'invitation est-elle inattendue ? Donc, si vous avez déjà été vacciné ou si vous pensez que votre tour n'est vraiment pas pour tout de suite, faites alors preuve d'esprit critique et analysez l'invitation de plus près. Soyez également attentif si vous ne recevez votre invitation que par mail ou SMS. En principe, une invitation personnelle vous sera toujours envoyée également par courrier papier. Les envois SMS et mail sont complémentaires et uniquement pour les citoyens dont les autorités ont ces coordonnées. Pour vos mails, vérifiez l'adresse de l'émetteur. Toutes les invitations envoyées par mail proviennent de l'adresse électronique noreply@docleur.be. Vous serez invité également par les autorités wallonnes, bruxelloises ou flamandes. Il est impossible que vous soyez invité, soi-disant, par l'une des sociétés de production de vaccins. Donc, si vous recevez un mail de Pfizer, Moderna ou AstraZeneca, ce n'est pas une invitation à vous faire vacciner. Enfin, l'invitation sera toujours adressée à votre nom. Donc, une raison de ticket supplémentaire si cette invitation est une invitation générale à l'ensemble de la population ou si il y a une faute dans la manière dont on s'adresse à vous. Que faire si vous recevez une invitation frauduleuse ou un message suspect ? Transmettez immédiatement ce message à l'adresse suspect@safeonweb.be. Donc Safeonweb, c'est SAFEONWEB. Plus vite vous transmettez le message, plus vite il peut être traité et moins il y aura de victimes. N'hésitez pas à mettre également dans ce message une capture d'écran, ce qui permettra de partager ce message suspect éventuellement aux autres citoyens pour les alerter. Ne cliquez pas dans ce message sur le lien
sur un lien éventuel qu'il reprendrait, et n'ouvrez pas non plus les pièces jointes qu'il y aurait attachées à ce message. Enfin, ne remplissez aucun détail dans un formulaire et terminez par supprimer le message. Alors ça nous a tous déjà arrivé de recevoir un mail et de quand même cliquer sur un lien même s'il ne fallait pas le faire ou quand même compléter quelques données. Donc que faire si vous avez malgré tout complété vos données? Si ce sont des coordonnées bancaires, prévenez votre banque ou carte stop. De cette façon, toute transaction frauduleuse éventuelle pourrait être bloquée. Si vous avez communiqué un mot de passe que vous utilisez pour d'autres sites, il sera temps de modifier immédiatement ce mot de passe utilisé ailleurs. Enfin, si vous pensez avoir été escroqué, déposez plainte à votre zone de police locale. En suivant ces conseils, vous ne donnerez aucune chance aux pratiques frauduleuses et la vaccination pourra se dérouler pour tous en toute sécurité. وقد قالت شركة ووردلاين اليوم الجمعة أن الدفع الإلكتروني باستخدام بون كونتاكت وكذلك مايسترو وبطاقات الائتمان ماستر كارد وكذلك فيزا في المتاجر وعبر الانترنت وكذلك في محطات الوقود لن تكون متاحة خلال الليل من الأحد إلى الاثنين المقبل. بالإضافة إلى ذلك سيتعطل السحب النقدي من أجهزة الصراف الآلي هو الآخر. وبحسب الشركة ستكون شبكة وأنظمة ووردلاين غير متاحة مؤقتا يوم الاثنين 8 مارس من الساعة 12:05 صباحا حتى 4 صباحا بسبب تحديث نظام الكمبيوتر للدفع الإلكتروني. وفي نهاية الفيديو أتمنى لكم الصحة والعافية وإلى اللقاء في فيديو جديد، وأهلا بكم دائما بقناتي، ولا تبخلوا علي بإعجاباتكم وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد.